اللنجات والمراكب والطرادات، يا حيوسع الخور يا حيردمها، عرفت كيف؟ ها؟ هي كده يعني يا حيردم هذا يردم ده ويبني يبني عمارة هني، عرفت كيف؟ هو الديوان جنب الديوان، ورا الديوان يردم. مساكين راحت اللنجات، أكيد ودوهم هناك. ها؟ غريبة. ها؟ تصورك قبل ما هي قبل ما تنهد هي. بيهدون هذا، يا يطورون يا يكبرونه يا يهدونه، ما تعرف شو يسوي فيه. هدوا السوق هم. عرفت كيف؟ في شغل هنا حيصير. هذا عشان ما يتحركش خلوه. كان عايز يبيعه بكم هذا الرجل؟ نقول فيه شوية. عاجل للإزالة، تاريخ 24/10/2007. دخلنا فيه هذا. سريع خلاص. راحت اللنجات. ها؟ أكيد أعطوهم مكان هناك. هذا حصل فرصة حين يجي يصيد. السلام عليكم. الحكومة تعطي انذار، خلاص كل حد شيء يقدر يتكلم. حيتكلم. يجيبوا لها من الجبال ويرموها بتاع الأمر. لا، يجيب الحفار يحفر الخور ويكبر من هني يترسل، عرفت كيف؟ حسب السيارة قدام. لا تعجل، ليس الرزق بالعجلة. شوف هدوه. ليس الرزق بالعجلة. بص هدوه. خلص ولا هدوا المبنى اللي هنا كان. هاي بتاع الصيادين ده. هذا يشتغل ايش؟ لحام. بكسر بتاع باخد الحديد بتاع سكراب ده. ايه. ذهب السوق. ذهب. فكر في سوق الشارجة وين؟ ها؟ سوق السمك مع الشارجة وين قبل؟ فين؟ اللي قبل هذا؟ كان فين؟ مش فاكر، متذكر. كان مسجد علي بن ابي طالب. وانت رايح البحر؟ طيب. مقابلك على طول على البحر، على البحر. دي كده يعني. ها؟ اللي فيها البضايع والحاجات دي يعني. ايه. كان هناك سوق السمك، سوق الخضرة، كلها هني. كانت القلعة هدمها الشيخ.